مساء الخير يا بنات. الفيديو ده لكل واحدة بتغسل كلى وفاكرة ان هي لوحدها. لا، احنا كتير ومعاكي وفي ظهرك. اول حاجة احب اقول النكوية اللي انت بتروحي 3 جلسات في الاسبوع، كل جلسة 4 ساعات غير الساعات اللي انت بتبقي قاعدة مستنية، وبتخلصي تروحي لبيتك لابنك وعيالك، واللي بتروح شغلها واللي بتعمل حاجات تانية بعد الجلسة، ولسه واقفة ولسه بتكملي وقوية. ومهما حسيتي ان جسمك مش مساعدك، برضو انت لسه واقفة على رجلك. احنا ستات بنشيل اطفال وبنشيل بيت وبنشيل مسؤوليات، وبرغم الغسيل والضخة والهبوط بنفضل نهتم باللي حوالينا، لكن الحقيقة انك محتاجة تهتمي بنفسك انت الاول وبعدين تهتمي بغيرك. نصيحة مهمة لكل ست على الغسيل: اول حاجة قللي البوتاسيوم، قللي مية، حافظي على اكلك، كلي اكل صحي. طبق صغير اكله صحي فيه احسن 100 مرة من انتي تاكلي حاجات قد كده ومش صحية. قللي ملح، قللي البوتاسيوم. حقن الانيميا لازم تتاخد. لازم نهتم بشعرنا وبشرتنا، لان اصلا ان الغسيل بيسحب مننا المعادن وبيسحب مننا الحاجة عن جلسة. يعني المكنة بتسحب بكمية. اشربي اقل، يعني اشربي مية اقل، بس كلي بروتين عشان الشعر ما بيقعش، لان انتي لازم تعودي جسمك ان البروتين اللي بيتاخد منك على الجلسة. ما يعني انا اول ما غسلت ناس كتير كانت تقولي ممنوع بروتين، ما تاكليش بروتين. الدكتور قال لي لازم تاكلي بروتين يوم جلستك، لان انتي المكنه بتسحب منك كل البروتين اللي في جسمك، فانتي اصلا ما يبقاش في بروتين في الجسم. استخدمي زيوت للشعر. كالسيوم لازم تاخدي الكالسيوم بتاعك عشان عظمك، لان برضو المكنه بتسحب الكالسيوم وبتسحب الحاجه اللي في العظم. اما عن الالم والتعب، ايوه في ايام بتصحي فيها ان انتي مش قادره تتحركي ومش قادره، وفي ايام الجهاز بيعملك صداع وبيعملك دوخه وبيعملك حاجات كتير اوي. واللي حابه اقولهولك ان انتي مش مريضه، انتي محاربه، بتحاربي حاجه يعني ربنا يقوينا عليها، حاجه انتي لازم تروحي. يعني عارفه اللي هو انا لازم اروح، ما ينفعش ما ينفعش انا ما رحتش هتعب. وفي الاخر الغسيل مش بياخد جمالك ولا قوتك ولا قيمتك، انت واحده ربنا بيحبها وبيحافظ عليها وقادر ربنا يشيلك. واشوفك في فيديو جاي ويقوينا مع بعض.